بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نواصل في سلسلة الفيديوهات اللي بديناها منذ أسبوعين، حوالي أسبوعين، واليوم إن شاء الله راح نتكلموا على دعم المنتوجات الاستهلاكية وخاصة منها الأساسية. نعطيكم بعض الأرقام باش تفهموا ربما الفوضى الاقتصادية اللي رانا عايشين فيها. سنة 2019 حوالي 1763 مليار دينار خصصت للتحويلات الاجتماعية، منها حوالي 445 مليار دينار لدعم الأسر. لما نقولوا دعم الأسر يعني راح ندعموا السكر والحليب والخبز والكهرباء إلى آخره، باش نساعدوا الناس اللي ما عندهمش إمكانيات أنهم يعيشوا حياة معقولة. يعني صح، هذا الدعم هذا الطريقة اللي راه يوزع به طريقة عشوائية. نفهمكم، إذا نروح أنا عند الخباز ونشري خبزة ب10 دينار جزائري، التكلفة الحقيقية تاع الخبزة هذه هي حوالي 40 دينار جزائري. الماء اللي راني ندفع الفاتورة تاعو نخلص حوالي ما بين 8 دينار و 12 دينار المتر مكعب، التكلفة تاعو أقل ما يمكن هي راح تكون 80 دينار متر مكعب. الفارق هذاك تاع الخبز وتاع التكلفة تاع الخبز والبيع والتكلفة تاع الماء والبيع، هذا الفارق هذا خزينة الدولة هي اللي راهي تدفع فيه. هذا هو اللي نسموه الدعم. صح، إذا رحنا مثلا للبنزين، تروح تعبي ليسانس، تعبي حوالي المازوت حوالي 2000 دينار الريتلة، تعرف شحال التكلفة تاعها؟ حوالي 120 دينار الريتلة، يعني 100 دينار من خزينة الدولة تروح لكل لتر مازوت أو إيسانس يستعملوا المواطن. هذا غير معقول. نقول لكم علاش غير معقول؟ لأنه إذا دعمنا الخبز بهذه الطريقة هذه، الإنسان المحتاج والغير محتاج يستفيد من هذا الدعم. إذا دعمنا الماء، تصوروا أنتم إنسان غني عنده فيلا فخمة، الفيلا هذه فيها مسبح، الماء اللي يستعملوا في المسبح تاعو هو ماء مدعم. علاش الماء هذا مدعم؟ إنسان اللي عنده مرسيدس، إنسان اللي عنده بي ام دبليو، المازوت اللي يستعمل فيه هو مازوت مدعم. وهذه هي الفوضى اللي نتكلموا عليها. وشنو هو الحل؟ كنا تكلمنا في الحصص القادمة على النظام المعلوماتي. وشنو هو النظام المعلوماتي؟ هو الربط بين كل المؤسسات الاقتصادية، يعني رايح يكون ربط رقمي أو إلكتروني بين الحالة المدنية، بين مع البنك، مع الريجيست كوميرس، مع لاكناس، مع لاكازنوس، مع الكاكوبات. هذوما كامل رايح نربط بهم. كي يكون ربط إلكتروني وش معناتها؟ معناها أي إنسان رايح نبحث عليه، رايح نلقى بلي هذا الإنسان هذا زايد كذا، ساكن في كذا، عنده سن كذا، عنده أطفال، 2 أطفال ولا 3 ولا 4 إلى آخره. نعرفوا أنه هذا الإنسان هذا عنده عائد كذا، يخدم في شركة كذا، عنده حساب بنكي تاعو فيه كذا. كل هذه الأمور هذه تصبح رقمية، يعني في لحظة نقدر نعرف كل هذه المعلومات هذه. إذا الإنسان مثلا اللي متزوج عنده 2 أطفال وعنده عائد ب50,000 دينار جزائري شهريا، هذا الإنسان هذا نقولوا أنه راح يستهلك حوالي 3 ولا 4 خبزات في اليوم، راح يستهلك ريتلتين ولا 3 ريتلات حليب في اليوم. نعملوا الحساب وشنو هو التكلفة تاع الدعم لهذه الكمية هذه، وهذاك المبلغ هذاك نعطوه له مباشرة على الحساب البنكي تاعو. واش راح يصير هنا؟ راح يصير انه الانسان هذا اللي راح يشري الخبز ب 4000، حتى ولو كان الخبز مدعم وراح يجيه مبلغ في اخر الشهر، راح يستهلكوا بحسابه، لان الخبز هذا غالي. التبذير تاع الخبز راح نقصيو عليه، راح نقصوا ربما يعني الاستهلاك تاع الخبز بحوالي 30%. 48 مليون خبزة يوميا نستعملوها في الجزائر. تصوروا انتم لو كان نقصوا 30% من الاستهلاك هذا، راح نقصوا من التكلفة تاع الخبز وراح نقصوا من تكلفة الاستيراد تاع القمح بحوالي 30%. صح، إذا كان الإنسان هذا اللي عنده مسبح في داره ومدعم بالماء، المسبح هذا يعني يستعمل فيه ماء مدعم، هذا الإنسان هذا واش راح نديروا؟ راح نحوا له هذاك الدعم، لأنه إنسان غني ما يحتاج هذاك الدعم، وراح نوفروا
على خزينة الدولة مبلغ لا بأس به. الإنسان اللي عنده مرسيدس ماناش رايحين نعطوه الدعم للسيارة تاعه. إذا على المدى القصير ولا المدى المتوسط رايحين يعني نحافظوا على مبالغ هائلة لخزينة الدولة، وهو الهدف أنه على المدى المتوسط حوالي 30% من هذا الدعم هذا اللي رانا نصرفوا فيه، اللي هو حوالي 4 ملايير دولار، وهذا الدعم المباشر تاع المواد الأساسية فقط حوالي 30 ولا حتى 40% نحافظوا عليهم ونستعملوهم في استثمارات أخرى تكون مثمرة للبلاد كاملة. يكفينا من الدعم هذا، المبالغ تاع الدعم الهائلة المباشرة والغير مباشرة تساوي حوالي 12 مليار دولار رانا نصرفوا فيها. ممكن هذا المبلغ ينقص بطريقة يعني عقلانية راسيونال، والمصاريف تاعنا تكون مصاريف محكمة، تكون عندنا une gouvernance rationnelle. والله أعلم. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.